كيما على بالنا ما بقاش بزاف على la rentrée scolaire، alors c'est le moment اللي نعاودو نورغانيزيو فيه رواحتينا ونسقمو رقادنا ورقاد وليداتنا. واليوم كنت معوله على الكوزينة، قلت نكمل نقي الجهات اللي ما نقيتهمش من قبل، وفي هاد la routine كملت نقيت كل حاجة فيها، alors قلت نجي نشاركها معاكم. ما تنساوش تصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كنت قهويت بهذاك المسكوتشو اللي وجدته في الليل، ومن بعد هذيك رحت directement لهذيك la plaque، حكيتها وفرغت كامل ال potager وغسلت كل حاجة فوقه، نحيت هذاك porte-épices وحكيته تاني مليح، ومن بعد هذيك شللتهم وعاودت مسحته ورجعته، وكل حاجة فوق ال potager، الحاجة اللي تتغسل غسلتها والحاجة اللي تتمسح مسحتها. ومن بعد قلت نبدل هكا شوية فوق ال potager، يعني نحي هذاك الديكور ولا نبدلو. هاكو تعرفوا حنا كي ندنو حاجة منا ولا منا يا اختي تبنا درنا انجاز عظيم. المهم رجعت كل حاجة لبلاصتها، ومن بعد اتاكيت الفريجيدير تاعي، كنت نقيته très très bien ورجعت كل حاجة فيه. ومن بعد عاودت رجعت هذاك القراعي تاع الزيت بعد ما غسلتهم وعاودت عمرتهم. وبعد ما كملت ال potager رحت للطريشنات اللي كانوا عندي، رنختهم في شوية ماء سخون مع الايزيس وشوية الكريستو، خليتهم de côté. ومن بعد رحت لهذيك la nappe تاع الطابله، كنت كيف كيف حكيتها كامل، نحيتها دوك les taches اللي فيها كنت تعرفوا بهذا الصابون تاع سيدو، يعني يخرجهم ما شاء الله. عاودت وليت للطراشن دياولي بعد ما ترنخو مليح في الماء سخون، حكيتهم بهذاك الصابون وعاودت عصرتهم وخليتهم de côté. Après رحت les tabliers دياولي، كنت رشيت عليهم كامل هذاك ال produit تاع ال dégraissant تاع الماعن هكا باش نضمن يعني يتنقاو مليح. ومن بعد كانوا عندي شي حويجات فيهم les taches، حكيتهم كيف كيف، ومن بعد درتهم في la machine. غسلت la poubelle اعزكم الله، هاكو تعرفوا لازم كل يوم يدنا عليها وكل يوم تتغسل، حطيتها تقطر ومن بعد نعاود نرجعها. ومن بعد بديت نمسح كامل l'électroménager تاعي اللي جايين في الكوزينة، ال frigidaire، ال machine à laver، ال micro-ondes، يعني كل حاجة. مسحت هذوك الرجلي اللي جو تحت l'électroménager ولا الفريجيدار، نقيت هذيك السلة تاع الخضرة وعاودت مسحتها. وماذا بينا القراعي تاع البلاستيك نلموهم في sachet وحدهم ماشي مع la poubelle حاشاكم، هكا باش تسهل على هذوك اللي يلموا البلاستيك. من بعد رحت للطاقة، كنت مسحتها كامل قبل ما ننشر الحوايج، مسحت هذاك ال barreaudage، وكنت درت واحد 3 lavages هكا، كل ما تحبس لي الماشينه نروح ننشرهم. ومن بعد هذيك رحت للتسياق، حكيت كامل هذيك الكوزينة والارض تاعي مليح مليح، يعني برد فيها قلبي. وقولوا لي نتوما est-ce que بديتو تنوضوا بكري، يعني تنحوا هذاك الرقاد حتى ل 11 12؟ انا نقول لكم c'est le moment كل وحده راهي عجزانه وفنيانه تبدا تنوض ولا تنقص في رقادها بشوية بشوية حتى توالف. وتاني نبداو نريفيزيو اللي ولادنا، هذاك هو باش يعاودوا يتفكروا قرايتهم بعد هاد العطلة الكبيرة اللي داوها. وهذه هي كملت مع كوزينه ديالي، رجعتها الله يبارك تشعل شعيل كيما كنتو تشوفوا، بسم الله ما شاء الله. ومحلى نقالو كان يبقى، وانا نقول لك نقا باش يبقى من سابع المستحيلات، لازم لك المداومة، هذه هي في اي حاجة لازم تداومي عليها. وتاني تعرفي تكوني ذكية كيفاش تخدمي شغلك ماشي تهلكي صحتك، voilà. وهكا كل يوم نديرو حاجة بحاجة حتى نكملو كامل الدار، مع la rentrée scolaire تكون الحالة نقية وما تكونش عندنا هذيك la pression. وراني نشارك معكم سلسلة التنظيفات اللي راني نديرها هاد الايامات. نتمنى اي وحده زارت قناتي تدخل ودير لي abonner هكا باش تتبعني وتشوف كامل واش راني ندير. و les abonnés تاعي نقول لكم ميرسي على الدعم وشكرا على كامل التعاليق تاعكم الشابة. ما تنساوش تخلوا لي les j'aime تاعكم باش توصل la vidéo لاكبر عدد ممكن من الناس، وستناوني في les routines الجاية. سلام.